ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم عندنا درس جديد اللي هو سيستم دو deux équations à deux inconnus، أي نظمة معادلتين بمجهولين. وغنبداو بأول حاجة هو تعريف équation à deux inconnus. شنو تنقصدو بإيكواسيون ا دو زانكوني؟ ديجا هضرنا في فيديو سابق على فيديوهات سابقة على كلمة إيكواسيون و لو تيرم ديال إيكواسيون. شنو تنقصدو بإيكواسيون؟ إيكواسيون قلنا هي اون إيغاليتي contenant au moins une inconnue، c'est-à-dire أن إيكواسيون هي معادلة تضم على الأقل مجهول واحد. يعني عندها مجهول اللي ديجا شناها تتكتب سو فورم دو AX بلس B إيكال زيرو. هذه تتسمى معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. رجعوا الفيديوهات السابقة وتشوفوا المعنى ديال هاد المعادلة. دابا حنا في هذا الفيديو غادي نطرقوا المعادلة من الدرجة الأولى وبمجهولين. شنو كنقصدوا بمعادلة من الدرجة الأولى وبمجهولين؟ ملي تنهضروا على مجهولين هنا كنا تنهضروا على مجهول واحد. هاد المعادلة بمجهول واحد اون انكونو، يعني مجهول واحد. في الدرس ديالنا راحنا كنهضروا على مجهولين، يعني دو زانكونو، يعني غيكون عندنا مجهولين، يعني ا اكس بلس بي يكغيك ايكال ا سي. يعني عندي مجهولين اكس و يكغيك مع ا و بي تيتسماو عوامل. افيك ا هي عامل اكس و بي هي عامل الايكغيك. وهضرنا كذلك على لا ريزوليوشن ديال ايكواسيون. لا ريزوليوشن ديال الايكواسيون ديال اون سول انكونو قلنا هي اننا الا كانت عندي معادله على هذا الشكل، الحل ديالها انني كنحدد لا فالور ديال اكس. يعني خاصني نعرف لا فالور ديال اكس. بالنسبه لهاد المعادله ديال الدرجه الثانيه خاصني نحدد لا فالور ديال اكس ولا فالور ديال ايكغيك. يعني نحدد لا فالور ديال زوج اكس و ايكغيك، اي لو كوبل اكس اي ايكغيك. وهضرنا كذلك على معادلة من الدرجة الأولى. شنو قصدنا على معادلة من الدرجة الأولى؟ درجة المعادلة لها علاقة بإكس و إيكغيك. إلا كانت عندي إكس على بويسونس أ وهنايا عندي إيكغيك على بويسونس أ، فإنني كنهضر على معادلة من الدرجة الأولى. وديجا قلناها في الفيديو ديال المعادلة بمجهول واحد. يعني إلا كانت عندي إكس على بويسونس أ راني كنهضر على معادلة من الدرجة الأولى. إلا كانت عندي إكس على بويسونس دو فإنني كنهضر على معادلة من الدرجة الثانية، و إكس على بويسونس تخوا فإنني كنهضر على معادلة من الدرجة الثالثة. وهنا راني كنهضر في هاد الدرس هذا غادي نهضروا على معادلة من الدرجة الأولى وبمجهولين. وقلنا كذلك لا ريزوليوشن تاع إيكواسيون du premier degré avec deux inconnus, c'est déterminer le couple x et y. يعني نحددو لا فالور ديال x ونحدد لا فالور ديال y. باش ندير لا ريزوليوشن تاع هاد ليكواسيون خاصني نحدد لو كوبل x et y.
يعني نحدد لا فالور ديال اكس ونحدد لا فالور ديال ايغريك. ناخد واحد لي زيكزامبل ونشوف واش كيحققوا ليا المعادله ولا ما كيحققوهاش ليا. اكزامبل، نفترضوا باغ اكزامبل عندي لو كوبل دو 1. واش هاد الكوبل هو حل للمعادله او لا؟ لا بغيت نعرفوا واش حل ولا لا، خصني نعوضو في المعادله ديالي، يعني نعوض اكس بلا فالور ديالها ونعوض ايغريك بلا فالور ديالها. يعني هنايا اكس هي 2 بلس 2 فوا ايغريك اللي غنعوضها حتى هي بلا فالور ديالها هي 1. يعني بالتالي كنحصل على 3 فوا 2 اللي هي 6 بلس 2 هي ايكال 8. يعني هاد الزوج هذا هو حل للمعادله. نشوفوا زوج اخر اللي هو باغ اكزومبل ناخذ 0 و 4 وغنعوضو حتى هو في المعادله ديالي باش نشوفوا واش كيحقق، واش هو حل ولا ماشي حل المعادله. عندي 3 فوا 0 بلس 2 فوا 4، يعني انني كنعوض اكس بلا فالور ديالها اللي هي هذه، وعاوتاني ايكغيك كنعوضها بلا فالور ديالها اللي هي هذه، وبالتالي كنحصل على 0 بلس 2 فوا 4 اللي هي 8، وبالتالي تنحصل على نفس النتيجة. يعني شنو كنستنتج؟ ان هاد المعادلة ما عندهاش حل واحد، عندها دابا هنا لقينا جوج حلول وباقي مجموعة من الحلول. يعني هاد المعادلة عندها اون انفينيتي نتاع لي سوليوشن، وبالتالي من هنا جات النظمة. يعني النظمة علاش جات باش تحدد لينا باش ان فوا نحل النظمه ديالي غنلقى سوليوشن وحده، ما خلقاش مجموعه تاع لي سوليوشن. انطلاقا من ليكزامبل ديالنا شنو استنتجنا؟ ان اي معادله من الدرجه الاولى بمجهولين تتكتب على شكل ax بلس by ايكال ac عندها مجموعه من الحلول او مجموعه من الازواج x و y اللي كتحققها. وباش نحصل غير على زوج واحد كنزيد معادله اخرى اللي هي a prime x plus b prime y égale à c prime. علاش جات المعادله هذه؟ يعني باش نحصل على زوج واحد، يعني انا بغيت سوليوشن وحده، ما نحصلش على مجموعه لي سوليوشن. اون فوا كنزيدوا هذه المعادله هذه فان النتيجه اللي غنحصل عليها غنحصل غير على زوج واحد اللي هو الحل ديال المعادله، الحل ديال معادلتين بجوج، واللي كيتسمى التقاطع ديال هاد المستقيمين. يعني التقاطع ديال هاد المستقيمين غيكون هو الحل ديالي ديال المعادله ديال المعادلتين او الحل ديال السيستم او الحل ديال النظمه. يعني شنو كان انطلاقا من هكا شنو كنستنتجو؟ شنو هي النظمه؟ النظمه هي اي كتابه تتكتب على هاد الشكل هذا ax plus by égale à c et a'x plus b'y égale à c. هذه تتسمى نظمة معادلتين من الدرجة الأولى
بمجهولين، وحلها هو تحديد x و y، أي تحديد قيمة x و y، واللي كتكون حل واحد، ما تكونش عندها مجموعة ديال الحلول. وبالتالي لا ديفينيسيون ديالنا نتاع النظمة ولا ديال السيستم، إلا كانت عندنا الكتابة التالية ax plus by égale à c et a'x plus by égale à c'، هذا تيتسمى système de deux équations à deux inconnus، يعني نظمة معادلتين بمجهولين. يعني نظمة معادلتين بمجهولين تتكون من دو زيكواسيون، ها ليكواسيون الاولى avec deux inconnus وها ليكواسيون الثانيه avec deux inconnus. هذه هي اللي كنقصدو بها نظمه كتكون من معادلتين، وهذوك المعادلتين كل معادله فيها مجهولين، والحل ديالهم والحل ديال لا سوليوشن تاع هاد لي دو زيكواسيون هو اننا نحددو لا فالور ديال x و y. يعني un couple de nombres et solution، يعني un couple de nombres هو لا فالور ديال x و y، يعني لا حصلت على مثلا واحد لا فالور m و n، هاد لو couple de nombres et solution du système si les solutions de deux équations à la fois. يعني ان هذيك لا سوليوشن اللي غنحصل عليها هاد m و n خصها تحقق ليا هاد لي دو زيكواسيون ا لا فوا، يعني تحقق المعادله الاولى وتحقق الثانيه. الا حققت الاولى وحققت الثانيه فاننا تنقولوا هاد لو كوبل اكس و y هو حل النظمه. اما الا ما حققت ليا مثلا تحقق ليا غير الاولى وما تحقق لياش الثانيه فانني ما تنقولش انها حل النظمه، يعني تنقول حل معادله ماشي حل نظمه. وغادي نعطيو دي زيكزامبل باش نزيد نشرح حل ديال النظمه. غادي نعطي اول اكزامبل باش نشرح حل النظمه. باغ اكزامبل خديت النظمه التاليه 3x plus 2y égale à 8 وعندي x moins 5y égale à 2. تلاحظوا ان هنايا عندي معادله من الدرجه الاولى بمجهولين اللي هما x و y، ونفس الشيء عندي تهنا معادلة من الدرجة الأولى بمجهولين x و y، وعندي جوج معادلات. يعني هذا سي دا سيستم تيتكون من دو زيكواسيون، هذه ليكواسيون الأولى E1 وهذه ليكواسيون الثانية E2 اللي كنرمزو ليها ب E2. السؤال ديالنا تيقولك واش هاد دو أو الزوج دو واش هو حل للنظمة تنهضر على النظمة، واش هو حل للنظمة 3x plus 2y égale à 8 et x moins 5y égale à 2. باش نشوف واش هو حل يكفي انني غادي نعوض في المعادلتين بجوج، يعني ماشي نعوض في المعادله والاخرى لا، يعني خصني نعوض في المعادله الاولى ونشوف واش كنحصل على النتيجه، وعاوتاني نعوض في المعادله الثانيه ونشوف واش نحصل على نفس النتيجه المعادله الثانيه. دونك
غنجي نعوض إكس بصا فالور، يعني 3 فوا إكس هنايا هي 2، غنعوضها بهاد الحل اللي عطاوني 2 بلس 2 فوا إكغيك اللي هي 1. يعني باش نحصل هنا 3 فوا 2 هي 6 بلس 2 هي 8. يعني شنو كنشوف هنايا 8 وهنايا 8، يعني شنو كنستنتج ان هاد 2 1 هاد 2 1 هو سوليوشن حل المعادله E1، سوليوشن ديال E1. دابا غادي نشوف واش حل المعادله الثانيه. غنجي هنا نعوض عاوتاني، هنايا عوضنا في E1 لقيناها انها حل ديال E1. غادي نجي دابا للثانيه، عندي اكس هي 2 موان 5 فوا إكغيك اللي هي 1، يعني هنا 2 موان 5 هي حصلت على موان 3، وانا عندي هنايا ايكال ا2 وهنايا ايكال ا موان 3، يعني ديفيرون ل 2، يعني ان هاد 2 1 n'est pas solution ديال E2. وبالتالي شنو كنستنتجو ان لو كوبل دو 1 ماشي solution n'est pas solution de système، يعني ماشي حل السيستم ديالي ولا النظمه ديالي. يعني ما تنهضروا على الحل الا لا حقق المعادله الاولى وحقق المعادله الثانيه. دابا غادي ندوزو للدوزيام اكزامبل اللي هو 5x plus 7y égale à 17 et 3x plus 2y égale à 8. وبغينا نعرفو واش لو كوبل 2 et 1 واش هو لا سوليوشن ديال السيستم ديالنا. شنو غنديرو؟ اول حاجه غنعوضو في المعادله الاولى ونعوضو في المعادله الثانيه. الا حققنا المعادله الاولى وحققنا المعادله الثانيه فاننا تنقولوا ان الكوبل 2 1 اي لا سوليوشن ديال السيستم. سينو الا حققنا غير وحده وما حققتش الثانيه ولا هذا كنقولوا انها ماشي حل ديال السيستم، يعني ضروري خصها تحقق ليا لي دو زيكواسيون ديالي. ودابا غادي نجي نعوض باش نشوف واش حل ولا ماشي حل. عندي 5 فوا هنايا عندي 2 بلس هنايا عندي 7 فوا 1، يعني عندي 5 فوا 2 اللي هي 10 بلس 7 هي 17. وبالتالي كنشوفوا ان هذه هي كنحصلوا على نفس النتيجه. عاوتاني نجي نعوض في الثانيه، هي 3 فوا بلس 2
فوا يعني كنعوض اكس بلا فالور ديالها y بلا فالور ديالها. عندي اكس لا فالور ديالها هي 2 وعندي y لا فالور ديالها هي 1. ونشوف النتيجه اللي حصلت عليها. هنا عندي 6 بلس 2 هي 8، يعني كنحصل على نفس النتيجه عاوتاني. هنايا 8 وهنايا 8. شنو كنستنتجو؟ ان 2 1 هو سوليسيون، هو لا سوليسيون ديال ليكواسيون E1، يعني الا رمزنا لها ب E1 هو لا سوليسيون تاع ليكواسيون E1. ونفس الشيء 2 هو لا سوليسيون ديال ليكواسيون هادي اللي رمزنا ليها ب E2. وبالتالي مادام هو حل المعادلة الأولى وحل المعادلة الثانية فإننا نستنتج أن لو كوبل 2 est la solution du système هو حل النظمة 5x plus 7y égale à 17 et 3x plus 2y égale à 8. بالنسبه للحل ديال النظمه ديالي اللي كانت سو فورم ديال ax plus by égale à c et a'x plus b'y égale à c'، فإن الحل ديال هاد النظمه عندي جوج حلول. كاين سواء حل جبري اولا عندي حل هندسي. بالنسبه للحل الجبري كاينين دو ميثود، كاين سواء طريقه التعويض اي ميثود دو سبستيتيسيون اولا طريقه التأليفه الخطيه اي ميثود دو كومبينيزون لينيير اولا ميثود با كومبينيزون لينيير. وبالنسبه للحل الهندسي فهو مبياني، يعني عن طريق انني كنرسم المستقيم الاول والمستقيم الثاني وتنحدد التقاطع ديالهم. دابا غادي ندوز للحل الجبري وغنبدا باول طريقه اللي هي طريقه التأليف، طريقه التعويض اي méthode par substitution. غادي نبدا بطريقه التعويض.
أول حاجة هي تعريف هاد الطريقة. هاد الطريقة كنستعملوها لحل ندمة. تعريف: من إحدى المعادلتين نجد قيمة أحد المجهولين بدلالة الآخر. يعني كنحددو واحد اون فونكسيون ديال لوطخ ثم نعوضه في المعادلة الأخرى. يعني شنو كنستنتجو من هذا التعريف؟ اول حاجه كنديرو باش نحلو نظمه هي انني تنختار معادله من هادوك جوج معادلات اللي عندنا. احنا عاد نعطيو اكزامبل باش نزيدو نشرحو. نختار معادله ونحدد مجهول بدلاله الاخر، يعني نحدد واحد لانكونو اون فونكسيون ديال لوطخ، ومن بعد غادي نعوضو في المعادله الاخرى. غادي ندير اكزامبل باش نزيدو نفهمو التعريف مزيان، ولكن التعريف راه كيبين لينا كل شيء. يعني انني غنختار معادله من هادوك جوج معادلات ونحدد القيمه ديال واحد المجهول اون فونكسيون ديال لوطخ، ومن بعد غادي نعوضو في المعادله الاخرى. وغندوز ليكزامبل ديالي. باش نشرح طريقة التعويض أو ميثود باغ سوبستيتيسيون غادي نعطي اكزامبل، يعني لنحل النظمة التالية. انطلاقا من هاد الاكزامبل غادي نستنتجو التعريف وغادي نفهمو التعريف مزيان. باغ اكزامبل عندي واحد لو سيستيم اللي هو x plus 2y égale à 7، وهنا عندي 4x moins 5y égale à 2. بالنسبة للإيكواسيون الأولى كنرمزو ليها ب E1، والإيكواسيون الثانية كنرمزو ليها ب E2. أول حاجة كنديرو هي أننا قلنا كنوجدو مجهول بدلالة الآخر، يعني كنحدد par exemple x en fonction de y ولا y en fonction de x. هنا غادي نجي أول حاجة هي أنني نحدد x بدلالة y، يعني سواء حددت x بدلالة y ولا y بدلالة x غادي نحصل على نفس النتيجة. لنحدد x بدلالة y في المعادلة الأولى أولا في مادامت أنا رمزت ليها ال E1 في E1. تبعوا معايا مزيان لي زيتاب، الا فهمتوا لي زيتاب راه كلهم لي زيكزامبل غادي يجيوكم ساهلين. لنحدد x بدلالة y في E1. هنايا عندي E1
إكس بلس دو زيكغيك إيكال سات، يعني غنحصل على إكس غادي نحيد هنا دو زيكغيك وهنا غنحيد دو زيكغيك، يعني هنا نقص دو زيكغيك هنا غنقص دو زيكغيك، يعني غندير إكس بلس دو زيكغيك موان دو زيكغيك. رجعوا للطرف ديال المعادلات، موان دو زيكغيك، يعني هنا حيدت موان دو زيكغيك حتى هنا غنحيد موان دو زيكغيك. الا درت هنايا دو زيكغيك و موان دو زيكغيك هادو سو سون دي زوبوزي، يعني غادي يمشيو ليا، يعني علاش غنحصل على إكس إيكال سات موان دو زيكغيك. وبالتالي هنا حددت إكس en fonction de y. هذا هي أول حاجة كنبداو بها، أول حاجة كنبداو بها هي أنني كنحدد x en fonction de y، يعني خدمت بالمعادلة الأولى، حددت x en fonction de y في E1. دابا شنو غادي ندير؟ تاني حاجة اولا تاني ايطاب هي انني غنمشي ل E2 ونعوض اكس بهاد لا فالور، غنعاود نمشي ل E2 في E2 نعوضو اكس بالعدد اولا بالقيمة بالعدد 7 موان دو زيكغيك. يعني في الاول كنت في المعادلة الاولى حددت اكس اون فونكسيون د ايغريك، في الثاني غنمشي للمعادلة الثانية ونعوض اكس بلا فالور ديالها. علاش غادي نحصل من غنعوضها؟ غادي نجي 4 هنايا اكس عندي هي 7 موان 2 زيكغيك. شوف نعاود باش نكتب لي ديتاي مزيان. عندي هنايا المعادلة الثانية ايكال ا2، غنمشي نعوض اكس بلا فالور ديالها، يعني نجي اكس هنا نعوضها بهاد لا فالور اللي حصلنا عليها، يعني 4 هنايا 7 موان 2 زيكغيك موان 2 زيكغيك ايكال ا2. مفهومة؟ يعني انني عوضت اكس بلا فالور اللي حصلنا عليها بالاول، اللي حصلنا عليها في الاول. وبالتالي علاش كنحصلوا على كنشرو 28 موان 8 إيكغيك موان 5 إيكغيك، غير نشر و تنجمعو اللي خصو يتجمع مع بعضياتو إيكال ا2. وبالتالي علاش غنحصل على إيكغيك تساوي، هنايا غير كالكول، هنايا من هنا لهنا غادي نديرو دي كالكول وغادي نحصلو على هذه معادلة من الدرجة الأولى اللي كلشي تعرف الحل ديالها، يدير الحل ديالها. وبالتالي غادي نحصلو على إيكغيك إيكال ا2. بعد ما نحلو ندوزو إيكغيك لهنا وهذا، بالتالي كنحصلو على إيكغيك إيكال ا2. وبالتالي هذه هي لا فالور ديالي ديال إيكغيك. من بعد شنو غادي نديرو؟ غنمشي عاوتاني الاكس اللي حصلنا عليها. هنا عندي اكس ايكال 7 موان 2 زيكغيك، وهنايا غادي نجي نعوض إيكغيك بلا فالور ديالها باش نحصل على اكس. يعني ثالث ايطاب نحاول نمسح هادو باش نخلي كلشي في سبوره وحده. يعني هنايا عندنا إيكغيك قلنا كنحصلو على 2 إيكغيك إيكال ا2. وتمشي ثالثا
ثالث ايطاب. ليطاب الاولى انني كنحدد اكس اون فونكسيون دو ايكغيك. ليطاب الثانيه كنمشي للمعادله الثانيه وتنعوض اكس بالعدد اللي حصلنا عليه. وثالث ايطاب هي انني كنعوض إيكغيك بالقيمة جوج، يعني كنمشي لهاد المعادلة في إكس إيكال أ سيت موان دو زيكغيك نعوض إيكغيك بالقيمة 2. وعلاش غادي نحصلو؟ يعني إلا جيت هنا عوضت إكس تتساوي 7 موان 2 فوا 2 اللي حصلنا عليها. تالي علاش كنحصلو؟ هي إكس إيكال أ 7 موان 4 اللي هي 3. وبالتالي شنو كنستنتجو؟ نقول أن 3 اللي هي إكس إي 2 حل للنظام. غنعاودو نعطيو دي زيكزامبل واحد اخرين باش نزيدو نفهمو طريقة التعويض اولا لا ميثود دو سبستيتيسيون.